البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير نتوما تشوفوا في هذا la vidéo. Alors حبيباتي، اليوم جبت لكم فيديو جديد وهو كيفاش جوزت نهاري تاع عرفه وكيفاش كنا نديرو تحضيرات للعيد الاضحى المبارك اللي ان شاء الله نجوزه بالصحة والهنا. كيما شفتونا رانا بدينا بحبيبه تاع الحلوة، هذا ما كان درنا الفال برك كيما يقولوا، درنا حلوة الطابع تاع بكري، جات تشهي ما شاء الله، كان دارتها ماما. ان شاء الله مور العيد الكبير راني ندير لكم la recette تاعها. وهنايا تاني بدينا بكعك النقاش، يعني درنا غير هكذا حبيبات قسم نشربوا قهوتنا وهذا ما كان. هنايا بدينا بطياب تاع نهار عرفه اللي ان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم باذن الله. هنايا اختي راهي دير في خبز الطاجين، واش نقول لكم يا البنات، جا ما شاء الله. هذا تاني ما راحش نعطي لكم la recette ديالو، يجي كي القطن بزاف خفيف وبزاف بنين تاني. ايه كيما راكم تشوفوا خرجنا الطاجين لبرا مع هاد السخانه ولينا نطيبوا كلش برا. بعد ما درنا شوربة فريك والبوراك، لهنا deuxième plat راح دير ماما طاجين جبن. واش نقول لكم على طاجين جبن ديالها، بزاف بزاف بنين. donc باذن الله راح ندير لكم الوصفة، راه جاي الصيف ولازم غير الحاجة الخفيفة. ان شاء الله باذن الله راح ندير لكم الوصفة خاطر يجيكم بزاف بزاف بنين ومعمر بالفرماج، يعني على اصوله. حاب نعطيكم الوصفة بالتفصيل باش تفهموني وتجيكم وصفة بزاف هايلة. donc حبيباتي، لهنا كانت قلات البطاطا وطيبنا صدر تاع الدجاج، كانت اختي طيباتو جاها بزاف بنين، ودارت la béchamel، وتاني تقدروا ديروا la crème fromage، وزاد دارت له ال viande hachée كيما راكم تشوفوا، ودارت له fromage cheesy، وزدت من فوق la béchamel وسكرفجنا الفرماج. بعد ديك تحطوه في ال four ديالكم يحمر لكم غير من الفوقه بيد ما يذوب لكم هذاك الفرماج ديالكم. انا نلويو في البوراك كيما على بالنا، الشوربة بلا بوراك ما راحش تحلى، هذيك الريحة تاع الصيام سبحان الله. اليوم صح حسينا روحنا شغل النهار تاع رمضان كي نديروها في سايليه وما نحسوش هذاك الاحساس هذاك. donc هذه هي شربه فريك تاعنا، وهذا هو طاجين الجبن، خرج ما شاء الله معمر بالفرماج. وش نقول لكم يا البنات، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. بعد ما برد شوية وقسمناه، وش نقول لكم خرج يشهي، دوك تشوفوه في الطابله. هذه هي الطابله ديالنا، كيما على بالنا بدا الصيف والسخانه ولينا ناكلو غير برا. donc حطينا الميده برا وحطينا الطابله ديالنا، الشوربة والبوراك وطاجين جبن كيما راكم تشوفوا. هذا هو خبز الطاجين، وش نقول لكم يا البنات، جا بزاف يهبل. ان شاء الله ربي يتقبل صيامنا وصيامكم يا رب العالمين. لا حبيباتي، وهنا نقول لكم ما تنساوش الاذكار والصلاة والدعاء. وهذه هي حبيباتي، ورانا لحقنا la fin تاع الفيديو ديالنا، j'espère تكون عجبتكم. وما تنسونيش في ال abonner وال j'aime، abonnez في la page انستغرام انيسة زيباك. تهلاو لي بزاف روحتكم، ونتلاقاو ان شاء الله في la vidéo الجاية. bye.